الله حيو، شلونكم؟ شو اخباركم؟ فيديو وفلوق سريع. الشمس اي عافيه هسه منتجين الكبدوكيا. رحله طبعا كلش ما مخطط لها. البارحه بالليل خابرونا حظر اكو بتركيا، فما له داعي انه اقضي الحظر بالبيت، فراح اروح اقضي الحظر بالتشول. زين، فخليكم وياي، خلينا نشوف ايش راح يصير ويانا، ونصور لكم بالطريق ومن نوصل ونقول لكم هابي دايز. بالطريق الكبدوكيا. طبعا مثل ما قلت لكم رحله ما مخططين لها ولا شيء، بس شوف المنظر ما قدرنا ما نوقف. طبعا اخذنا لكم لقطات بالدرون، راح اخليكم اياها هسه بعد هاي اللقطه شوفوها. الاخير وقفنا اشترينا الغراض مالتنا مال الكشته. سنان قاعد يصور زين، ما ادري بين او لا. وصلنا كبدوكيا الحمد لله. طريق تقريبا 7 ساعات. احنا طولناه شويه يعني ما نمشي سريع، 100 110 80 ما مشينا كلش. الفكره هسه ان شاء الله احنا نوقف بمكان نكشف كشته سريعه، غدا طبخ نخلص، وبعدها راح نتحرك نشوف شو نسوي. مالنا اليوم ليلة راس السنة، احنا كاشتين يا نشوف لنا برنامج هابي دايز. وصل المكان عجبني إذا تشوفون هاي كبدوكيا وهاي الفنادق هناك. أنا في مكان مرتفع زين. المناطيد الصبح يطيرون من هنا، فيطيرون هنا تشوفهم، يفوتون من فوقاك، فالمكان حلو زين. سنان راح يجي طبق سيارته هناك، راح نكشت هنا نتغدى. هابي دايز.
الله وين متصورين فيه؟ مو الحفله يلا يلا انا وياك. ما حد يريد شاي بعد؟ يلا يا شباب صوت لو سمحتوا. ما حد يريد شاي بعد؟ عاشت ايدك غيوثي. حبيبي صوت يا شباب. تسلم تسلم. ما قصرت اليوم. ما سوينا شيء حجي. عشت ليالي. طبعا استاذ غي هابي داي. والقمر ماكو فرق بيناتهم. دلال اللي سويت لنا هيك. ذولا هنا دا يسوون شو اسمه حركات ما ادري شنو. بس نريد نسمع صوت. طيب بس سؤال، وقت كان الشاب عم يصور ستوري وقال لكم اسكتوا ليش ما كلكم صورتوا؟ يلا رجاء واحد. باليوتيوب وتجهيز السيارة راح نلم الغراض نسدسد وننطلق. طبعا هاي المكانات بعدين اشرح لكم بالريفيو ان شاء الله على السيارة. هاي المكانات شلون استغلها كل هذه الاماكن وكذا. السيارة ما مرتبة ان شاء الله تترتب على باكر. هذا شباب نجهز معزومين. طبعا احنا نريد نبات هنا، الخيم نار جاهزة وهذا، بس الولد هذا تجون ويانا قالوا هذا النسنوس نلملم. طبعا كل شيء راح يرجع مكانه، مكان يتنظف، غراض كلها بمكانها ان شاء الله. هذه هاي الجنطة اللي شاي الصبح عليك غيوثي. هابي دايز. عاشت ليالي. هذا المكان من هذه المنطقة هم يطيرون مناطيد. هاي قاعدتنا. هنا كان نايم غيث. أنا تو لميت خيمتي كانت هنا.
نتجه مكان ثاني، كشته ثانيه. هابي دايز. بس الاجواء والله ما تخلي الواحد يروح صراحه. ممتعه. نتمناكم كلكم ويانا. هلا شباب، يا هنا ينتهي هذا الفلوج. هسه احنا طالعين من كبدوكيا رايحين بمكان ثاني ان شاء الله. راح يصير فلوج منفصل. اللي يتابع الفيديو للنهايه اكيد عجبك، سوي سبسكرايب للقناه ولايك للفيديو، ولا تبخلون علينا بالنشر. اوكي يلا مع السلامه.